سلام تسليم يحرك من مكان ليا مكان يا لين يا صاروق لا والروق وسط ديارها هات الخبر يا فالح الغنامي اللي من زمان تطرد ورا العربان لين انك تجيب اخبارها يا مرحبا ترحيب ثابت ما يا باشاهد عيان تلاحظ حتى العيون اللي ضعف انظارها السلعة اللي ما نحصل فوقها ختم الضمان أمرها ما لد فيها لو تقل أسعارها حنا نشوف الغرة اللي زينت وجه الحصان احصان طر واده ما شاف الخيل في مضمارها لا خش وسط ذنك هوا يخلف عليك الاتزان حاول تعكز بالعصا لو يوجعك مسمارها أنت الحصان اللي يفرق فالشجيع وفالجبان من فطنته قبل المعارك لا يثور غباره ما يدخلون النار بعض الخلق غار من اللسان لكن جهنم لا تحسب انك تحمل نارها انا اعطيتك كلمه يدري بها فلان وفلان مثل ما قالوا ربعك الروقة ما حاصل غيرها والله لو انك وكيل الله على خضر الجنان حتى عتيبة ما تجى الجنة ولو تختارها ترى المواقف طال عمرك للرايا جيل امتحان والفرق واضح في الرجال طوالها وقصارها السيف الابيض والعنان وان كان شانت يدفن الحفره على حفاره
حزام امان. مالك ومال البند قال لي ما تحق عياره. وانت سوى النملة اللي ما تريح جارة.